شكون فينا ما يعرفش البوراك؟ ناكلوا البوراك، بصح justement البوراك اول مرة وين ظهر؟ وين؟ افريقيا الوسطى، الجزائر الوسطى، اسيا الوسطى، ولا امريكا الوسطى؟ Chrono، باينه. Tu crois؟ اه، ما تهضروش. شحال مليحة l'équipe هذه، سحبت بيا l'équipe هذه. ما عندكش اسم وحده ماشي. دوك est-ce que البوراك ولا حاجة تشبه البوراك؟ بالك كيما حبيت. الى التسميه. دخلت البوراك les sauces جاوبنا. لا لا، الى التسمية ما شكيتش في اسيا يسموه البوراك، تسمى الجزائر الوسطى. اعطيني الجواب تاع المنطقة الجغرافيه، يحب يقول اعطونا جواب. الجزائر الوسطى. ايوا. خلي محرز ي répondre هكا. هاي تلفت لي انا، هاي تلفت لي بين زوج، هاي اسيا الوسطى. اسيا الوسطى pour la première، premier point تاع l'émission، premier point تاع l'émission، premier point تاع l'émission. انا جبتو.